السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله نعمل مع بعض الحلبة اللي هي منبتة بتاعة العيد الصغير يا جماعة. بسم الله ما شاء الله، مش عاوزة اقول لكم طعمها تحفة لعشاق الحلبة وفيها فوائد كتيرة جدا جدا جدا. تعالوا مع بعض نعرف، لو انتي ما عملتيش حلبة ولقيتي نفسك خلاص الوقت عدى منك، تعالوا نعرف هنعملها ازاي بأسرع طريقة وبطريقة جميلة خالص بالشكل اللي انتوا شايفينه اهوت. يلا بقى نبتدي مع بعض الطريقة واحدة واحدة كده. اول حاجة يا جماعة عملتها، مسكت الحلبة نقيتها كويس خالص، خليتها مفيهاش اي حاجة خالص. بصوا يا جماعة، لو انت ما نقتهاش كويس وخليتيها زي ما هي وانت بتاكليها هتلاقي فيها حاجة بتئز كده تحت اسنانك، وهيبقى فيها زي سلط ورمل وحاجات من دي. فاهم حاجة؟ تغسليها كويس خالص، تنقيها كويس خالص، وبعد كده هغسلها بقى 3-4 مرات كده واحطها في مصفى. غسلناها بقى يا جماعة كويس جدا، وبعد ما غسلناها حطيتها في مصفى، فضلت اغسل فيها مرتين 3-4-5-6 كده. بعد كده جبت ميه ونقعتها فيها. هنسيبها بقى كده زي ما انتوا شايفين كده لحد الصبح، والصبح هوريكم برضو هعمل فيها ايه وهعرفكم الدنيا هتمشي ازاي. زي ما قلت لكم يا جماعه، غسلنا الحلبة وبيتناها ليله كامله في الميه، وحجمها ضعف زي ما انتم شايفين، وحطيتها في مصفى. يعني انا بليتها بالليل، غسلتها ونقيتها بالليل ونقحتها لحد الصبح. قمت الصبح النهارده لقيتها بالشكل اللي انتم شايفينه ده، حطيتها في مصفى لما صفت خالص، وعليها قماشه قطن. والقماشه القطن ديت ايه ريحه جايه قبلها علشان خاطر تفضل مطريه ومنبيه معانا. جبت ال4 فناجيل. طبعا انا مش عامله كميه كبيره قوي علشان برضو لسه بجرب اشوف عيالي هيرضوا ياكلوها ولا مش هيرضوا. عاوزه اقول لكم ان هما فيهم اللي 7 سنين واللي 3 سنين واللي اصغر من كده، فممكن يكونوا اول مره يجربوها او شافوها قبل كده عند جداتهم ومش متعودين عليها. فانا قلت مش هعمل كميه كبيره، ما اشوفهم. انا عن نفسي بحبها جدا جدا عشان الحلبة لها فوائد كبيره. جبت فناجيل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، حطيت تحتهم طبق علشان خاطر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الطبق ده عشان خاطر احط مناديل مبلله، وراح جايه كده انديها، او احط فوطه قطن وتبقى برضو منديه كده عليهم. طبعا هي ابتدت. بصوا بقى واحنا بننقي في حاجه زي كده بقى ايه، مبتبقيش عارفاها من نص الحلبة اهي، الحبايه الخضرا بتبقى مرره، لو قابلتك حاولي ان انت تشيليها. هنقيها كلها دلوقتي ايه. حطيتهم في الفناجين وجبت لهم صينيه تانية، لان البتاعه التانية ما كفتش، الطبق ما كفاهمش. ماشي، اللهم صل وسلم على سيدنا. هنغطيهم بقماشه قطن وراح جايه باللون. كل ما في المطبخ نيجي منديها بشويه ميه، كل ما في المطبخ ننديها. لو عندك كوبايات بلاستيك وتخرميها من تحت خرام هتبقى احسن بكتير وهتزرع اسرع، ولو عندك اناء فخارة هيبقى جميل برضه. انا فضلت الفناجيل الصغيره ديت علشان خاطر انا عندي اطفال صغيرين، فهما بيحبوا كل واحد حاجه لوحده. فانا كده وانا حاطه لهم حاجه العيد كل واحد طبقه، حط لهم كل واحد ايه كوبايه من دي، يبقى شكلها ظريف. هغطيهم بقى بالفوطه ونديها ريحه جايه ميه كده على طول، اخليها مطريه بالذات لو احنا في الحر عشان ما تنشف بسرعه. ايه، انا بليتها قبل الوقفه بيوم، وكان بالليل والصبح نشلتها ونشلتها في مصفى، وحطيتها في مصفى لمدة 6 ساعات، وبقيت لي رايحة جاية ارش على مية. وبعد كده عملت كده يوم العيد يوم الوقفة بالليل حطيتها في الفناجين. صبحت الصبح يوم العيد لقيتها بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. بسم الله ما شاء الله. بصوا الفناجين اهيت، ثانية واحدة، الفوطة اسمرت من كتر المية اللي انا حطها عليها. الفناجيل هي اتنبتت، قلبتها، جبت معلقة كده. بصوا من طرفها كده، من طرفها كده، من طرفها سالب ما يدوب كده لحد ما توصل معاك القوام ده. بسم الله ما شاء الله. مش عايزه اقول لكم انا بموت فيها، وهي اصلا فيها فوائد كتيره جدا. انا عملت كميه حلوه اهيت على قدنا وعلى قد الضيوف. يعني احنا ما بيجيناش ضيوف قد كده، يعني اللي هو احنا عندنا عيله، فالدنيا بحالها بتيجي في بيت العيله يعني. فدي على قدنا يعتبر، وعلى قد اهلي انا لما بيجولي، لان هما الوحيدين اللي بيطلعوا عندي. غير كده كل الضيوف بنقابلها تحت، حتى اهلي برضو بنقابلهم في بيت العيله. لكن برضو لما يطلعوا لازم يلاقوا من كل حاجه هما جابولي منها في المواسم والحاجات ديت.
استقبالا بيهم يعني. اهو يا جماعه بسم الله ما شاء الله. يا رب الفيديو بتاعكم يكون عجبكم، ما تنسونيش في اللايك والشير وتشتركوا في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.